وزير اقتصاد وتجارة. مت 92. لا بتروح عالجيم، بتدافع عن العالم، بتتحمل الشيخ أمين والشيخ سامي والشيخ نديم. ضيف الحلقة الجاية الوزير السابق أنا حكيم، ما شاء الله وحش الجيم، منشان هيك بشغلك بتشيل أكثر من بطيخة بإيد وحدة. رجوة ونجوى على الهوا طيلة شهر رمضان الكريم 7:20 المساء على MTV.